شعيرة هندوسية يفعلها الشيعة الإمامية. الهندوس يأتون في الهند ويقومون بعمل نار، حفرة من النار، ويسيرون في هذه النار ديانة. لا أقول قد يفعلها البعض من باب العلاج أن يمشي على جمر أو ما شابه ذلك، لا، هؤلاء يحفرون هذه الحفرة ويضعون النار ويمشون فيها شعيرة دينية تعبدية عند الهندوس. وأيضا الشيعة يقتدون بالهندوس في هذا الأمر. نشاهد ماذا يفعل الهندوس. نفس هذه الشعيرة أخذها الشيعة من إخوانهم الهندوس وقاموا بفعلها على أرض العراق الأسير. أصبغ تراب الأرض لون الدماء، أصبغ تراب الأرض لون الدماء. تشابهت أفعالهم، كذلك فعل الذين من قبلهم. شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟